السلام اخوان، معنا واحد تكير، ياك؟ تكير ديال cochon d'Inde. شحال الثمن ديالو؟ 70 درهم. ها هو 70 درهم اخوان، كما شفتوا معنا cochon d'Inde ديال الصديق. واللي بغاة، اللي بغاة خلي النميره ديالك، قول لي النميره: 0 06 93 93 16 15 44 44 63. 63. اخوان، اللي باغي التكير ديال cochon d'Inde مدريسي، اللهم بارك، هو هز اليد ديالي معنا، غير تواصل بنا على الرقم 06 17 76 63 95، ومرحبا بالجميع. السلام عليكم اخوان، كما تتشاهدوا معنا كوبله ديال croupiers، اللهم بارك، الذكر هو اللي من هنا. مشوار porteur عين حمراء 100%. Porteur نتيوا، اللهم بارك، ها هي سيدي في المستوى. الصديق راه مولوع ديال croupion، بغيتو حتى ال normal راه عنده، الوليدات راه عنده، جميع الطيور ديال المولينا، الكسندر، ال croupion راه عنده، اللهم بارك. خويا، النميره ديالك؟ 06 06 21 21 06 83 83 71. 71. اللي مهتم الاخوان. واللي خاصو شي كوبله ديال السنجاب، مرحبا. مرحبا، الدري راه مولوع، عند ال dressage، اي حاجه بحيوانات تبارك الله الدري راه عنده. واللي بغى شي نمس حتى هو راه. اللي باغي شي نمس، عاود اخويا النميره ديالك. 06 06 21 21 06 06 83 83 71. 71. فاش كنجيب السلعه غير هي ديما تقادت ليا، فهمتي؟ مرحبا، الله كلشي يعاون. شبع، مازال السيمانه الجايه ان شاء الله. مرحبا، سمعتوا الصديق اش قال؟ اللي باغي شي حاجه ومهتم شي حاجه يعيط ليه، واللي ما عندوش شافوها راه غيعيط لك ويحضروها لك. صيفط ليا ويقول لي غير مرحبا. تصاور العيبات راه مبارطاجي مع مرحبا. كلشي. والله يسخر الجميع، تحياتي. السلام عليكم الخوت، مرحبا بكم في دار الاولى علي. بغيت تولع معنا، مرحبا. مرحبا. احنا عندنا خويا طيور زينه ديال ال canard، تبغى اللهم تولع بارك. معنا، اللهم مرحبا. بارك. اخوان، كما تشوفوا معنا سليعه راه في المستوى، معروف هذا الشخص، راه معروف وقديم في سوق العيون.